السلام عليكم احبابنا اخوتنا الزميل تاعنا وجميع متابعين مجوهرات بابيلا. خوتنا في هذا الفيديو راح نعطيكم اسعار الذهب يوم الاربعاء 30 11 2022. خوتنا احبابنا، انا ماني بورصة ما والو، باش تتفاهموا يتبعوا مجوهرات بابيلا. انا كي نعطيك الاسعار خاصة نتحمل المسؤولية تاع مجوهرات بابيلا. اليوم نشرو ال cassé كسر ايطالي 830 الف، في المحلي من 800 اهبط. خوتنا احبابنا، المستعمل نعطوكم من 840 وطلع، حساب l'état تاعها، الوزن، فيها بزاف صوالح، الماركة وكاع. راني دوك حطيت لكم فيديو بعنا ensemble extra luxe 910 الف، normal. يعني même الاسعار اللي نبيع لكم بها ما تلاقاوش بها، والمنافس الوحيد لبابا بلال هي مملكة زواوله، باش تفهموا خوتنا احبابنا. ما عندي حتى منافس انايا، انا تاجر نبيع ندورو بحاجة قليله، نصيب قليل، واللي ما عندوش نخدمو معاه براس المال، ما عندناش مشكل. فاني قلت لكم احنا عمرنا ما قبرنا حتى واحد. انا نزيد même كي نشري في المستعمل نزيد، كي نزيدو 30 فوق cassé، 40، 50، وانا فاني ندي فايداتي، نزيد هذاك نصيب قليل. المهم اللي يبيع يخرج رابح وانا رابح ان شاء الله، واللي يشري رابح ان شاء الله، وربي يرزقكم ان شاء الله الصحة والعافية وكثير من المجوهرات بابيلا. اما بالنسبة للاسعار اللي نبيع بهم مستعمل، نعطيك مثال، ها هو ب 800 الف الغرام، فيه شوية la pierre، انا نشري فيه مكسر ب 830. عندك هذا ب 890 الف. ها عندنا ايطالي، هذا شحال؟ ب 950. هذا 950، هذا فاني ب 950. عندنا هذا local ب 880 الف الغرام، عندنا ب 900، عندنا ب 920، عندنا بمليون، واه مليون. وعندنا في جديد فاني، ما كاش لي ينافسني. العينة هذه تريو ايطالي، لا حجارة ولا شجرة، اليوم زادوكم ولا طنجرة. بوقاتنا 1,150,000 غرام. هذا فيه les motifs، عندي هكا، عندي في ال rond، فيه بقاو لي واحد 5 ولا 6 motifs. même البراسليات تاعهم ثاني راهم ب1,150,000. وعندنا هذوما ب local كانوا يديروا 1,100,000، نحسبوهم لكم بمليون خاوتي. عندنا ثاني ب950,000، يا درا complet ال cordon ايطالي، وهذا في local. عندنا السلسلة هاي 900,000. يعني خاوتنا نرحبوا بكم بالمحل الواقع بوسط مدينة بوليدة باب الجزائر فوق la poste. للحجز أو استفسار تواصلوا معنا على الصفحة الرسمية على الفيسبوك بيع المجوهرات محلي مستورد عند بابا بلال، أو على رقم 0552 47 37 68.